واش معشر الثوار، رجعت لكم عاوتاني فيديو جديد وللتندير والتنويه. الفيديو هذا غادي يكون فيه تخسار الهضره، فبطبيعه الحال ما ندوز لكم هذا ال intro هذا. هذا البرنامج يتضمن مشاهد قد لا تلائم الجمهور الناشئ، لا ينصح تتبعه من طرف الأطفال أقل من 10 سنوات. ولقد اعذر من انذر، ماشي بنادم يبدا يخرا ويبدا يخسر في الهضره وانا نبدا نفلتري ونجمع ليه خرا. فلهذا اللي التذكير والتنويه، ما تنساوش تخليو واحد like، تابوناو في la chaîne، تبارطاجيو الفيديو، وحبذا لو انكم تجيبوا consommation ديالكم. واش نقول لكم، القصة ديال توم وجيري، فهمتي، هي اللي واقعه ما بين داناس وبوسحاق، فهمتي. وهادشي كيعجبنا حنايا مناش كينوض الزقا ما بين شي جوج اشخاص، لا سيما ان جوج اشخاص داخلين عليها وسخفانه l'affaire، فهمتي. بنادم ما كضربش المستقبل، راه واحد النهار غادي تولاد وغادي تكون اسره وما خاصهمش يديروا هاد التبريش هذا. لا، بنادم كيصحاب ديما غادي يبقى هو بحال هكا، فهمتي، ما غاديش يكبر. المهم علينا من هادشي هذا كامل، نمشيو نطلعوا على les commentaires ديالكم عاد نبداو هاد المعمعة هادي. هاد السيدة هادي قالت لك تخيل ابراهيم في المستقبل يتزوج بشيماء، غير تخيل يا ربي السلامه. وراه كلشي قريب عند الله، راه ماشي بعيد نمشي نتزوج بشيماء مولا الضحك، غير هي ماشي غادي نتزوج بها بحب، فهمتي، ونموت عليها، الا الا وكلاتني صنداله. ما انا نمشي نتزوج بها ندير لها رزقها ونزيد خلفها مع الطريق. هذا قال لك خويا ابراهيم وعلى جهد عندك، مشاو لك واقيلا ثلاثة القنوات فابور وباقي عندك الجهد. اجي بعدا البارح حطيتي فيديو واحد، كيفاش ال plan؟ اخويا من جهة les chaînes راه ما وحده ما جوج، فهمتيني، باقي القائمة بحال والو. هاد ال chaîne هادي شي هي الطير، فهمتي، ومازال غادي ندير chaîne واحدة اخرى وهي غاده. ما من جيتش علاش البارح حطيت فيديو واحد؟ واش بغيتي اخويا؟ الله يجعل البركه، راه فيديو كافي وافي. هذا قال لك اسبوع وكنسول فيك، حلفتي ما تجاوب. ال HL شنو كتعني؟ واش ال HL كتعني حي ليساسفه؟ وصافي راك عرفتيها، فهمتيني، كتعني حي ليساسفه. هي الصراحة كنت باغي ندير ال AKA ديالي تكون سميتها بيهي، ولكن عاوتاني كي والو، اللهم نخليوها ال HL. المهم علينا من هادشي هذا كامل، شنو غنقولوا؟ نبداو. ايوا نعم سيدي نعم لالا، اخر فيديو اللي راه كنا دوينا فيه على بوصحاق وداناس، قلنا بلي ان داناس صافي التجأ للقانون وحاول انه يلتزم الصمت باش القانون ياخذ مجراه، سهلة الحياه. mais بوصحاق اش نقول لك، هذا ناس وفيقتي العمى على ضريب الحجر، فهمتيني. بوصحاق ما بغاش يسكت، وهادشي شنو كيعني؟ content غادي نرفسو بالرجوله. وعاوتاني اكرر نقولها ونعاودها، انا راه ماشي من صف بوصحاق وماشي من صف داناس. انا الا كنت هنايا انا هنا باش نرفس ونزيد خلفه مع الطريق، سالينا سدينا. فتفضل السي بوصحاق وقول لنا عاوتاني شنو ضرك. oui، وصلتك السيدعة. السيدعة فيها حواليا مرتي. تخيل معايا دابا انت كنتي commissaire glitch، دابا انت وليتي تكتب المحضر glitch، تسمع هذيك اللعيبة شنو دير مثلا اخي glitch؟ الرجوله، كون نكون انا في بلاصة اللي غادي نكتب المحضر لداناس، نقول ليه داناس خويا على سلامتك، انك تعرفتي على الانسان اللي كنتي باغي تكمل معاه حياتك انها فاسقه فاجره عاهره، فنوض تفضل وحاول انك تخوي راسك من هاد الانسانة هادي، وعلى سلامتك عاوتاني. وصافي خويا داناس خوي راسك. بيني وبينك glitch، بالرجوله وصلتك السيد شي واحد. دابا مثلا انا glitch جيت عندك قلت لك اريد رفع دعوى على انسان حوالي مرتي. وتتابو صحاق باسل صاحبي، كتبقى تورك على الضب راسها، نسى نسى. لا صراحة تحدثت مع بعض المحامين، الحمد لله قالوا لي ما عندك مناش تخاف. قالوا لي لا كانت شي لعيبة غتجبد الانسانة المعنية بالامر ونتايا ومشاو في تهمه فساد. تهمه فساد هو انها تقدر تمشي زعما كاينه تخلص عليها وصراحة مؤقت. اذا الا كانوا عندك انت الفلوس باش تخلص، هي يكونوا عندها ولا غادي تخلص على راسك وعليها؟ زائد هادشي هذا يكونوا عندك سوابق، فهمتيني. وهاد السوابق شنو هما؟ الفساد. يا ابو اسحاق عاك تبرد على راسك. هي صراحة الطبيبين اللي ضربنا الدراري زعما كاينه يستاهل نخلصوا عليه هذاك المبلغ اللي يقدر يخرج لينا في سراح مؤقت، فهمتيني. donc مزيانه الدراري. والله ما مزيانه، عا كتقول مزيانه، كتبرد على راسك ابو اسحاق، واش فهمتيني؟ معروف بغيتي ولا كرهتي يا راك كتبرد على راسك. سالينا. فوكاش كنت نقدر نتحول الدراري وانني كنت بينت ليها وجهها. تما فين كان غادي يتزلق فيا. هما راه ولاد القحاب بديتو تتقيدوني باش نوريكم وجهها، ولكن لا ظهرها. جي زبي احنا الناس ديال القانون. والطامه الكبرى اللي لاحظت ابو اسحاق، والله شا بنادم كيقيدك في les commentaires، اقسم لك فمي بالله، حيت راه ما انحصراتش غير في الفيديو اللي راك خرجتي ديال صاحب الدناس، قد ما راك دخلتي في شي مواضيع اخرين، فهمتي، اللي راك كتقلب على الزقا، كتقلب على الصداع. ولكن فوقاش كنت نقودها هو كوكت بينت وجهها وهي اللي دعاتني، ماشي واحد ترمتو بيضة غيدعيني، فهمتي ال plan كيفاش؟ كاين فرق، كاين فرق. ناري اخويا داناس، والله الا خويا بقيتي فيا وحق الرب، الله يشوف من حالك، الله يشوف من حالك. اما راه بوصحاق كيبان لي حقر عليك اصاحبي، والله تحقر عليه اصاحبي. وتشكروا المحامين اللي من هيئة الفرنسيه، مغاربة محاميين في فرنسا تبارك الله عليهم، الدراري قراو بزاف، proposaو عليا واحد اللعيبة، ها هو صراحة هو غندفعها، واخا الوالدة قالت لي ما ديرهاش، ولكن غندفعها في اطار التضحيات. هو انه تم ترجمه ماذا يقال في ستريمات ديال واحد الاخ ترمتو بيضاء، وهذاك الشيء لا ترجم بالفرنسيه، احنا ما غندعيوش، احنا فقط سوف نرسل ايميل الى الشركة المتخصصة ب شنو نسميوها، السكك الحديدية الفرنسية، ويجريو عليه من الخدمة. واه ناري باغي يخرج ليه على خدمته اصاحبي، صافي حمر فيه. ما راه الا جيتي تشوف داناس ربح ربح وخسارة حتى هي ربح، حتى الا خرجتي ليه على خدمته راه عنده السوشيال ميديا. ما انت داناس دابا راه جاتك دقه هنايا ودقة هنايا، يعني carrière ديالك توشات. اول حاجة غيمشي يخرج لك على خدمتك في حياتك الشخصية، ما تبقاش تسوق الترينات. وهنا فين كنقولها وكنعاودها، اي حاجة تكون كديرها في حياتك الشخصية، بالخصوص انك تكون خدام في شي بلاصة ماشي خدمتك انت، قد ما خدام عند بنادم حاول انك تخبيها. واش نقول لك اخويا داناس، وانت اللي ما قيستيش قبل لا تغيس. بوصحاق راه كيبان ليا دابا داخل على وسخفانه l'affaire، ما خاسر والو، ما كيفكرش انه راه من هنا واحد 10 سنين هادشي اللي كيدير راه يقدر يندم عليه، بحكم انه يقدر يتزوج يدير وليدات. عكسك انت داناس، يعني انت دابا طحتي مع واحد جلاخه بصريح العبارة. ما يكمل ابو اسحاق. زعما كاينه في اطار اننا بغينا نقودوا السوايع، فهمتيني؟ السكك الحديدية غنصيفطوا لهم ايميل، هذيك الشركة ان شاء الله راه كنعرفوها. غيتم dossier فيه واحد الفيديو ياك مع الترجمة الكاملة. في لا زبي شنو اللي لا، ها شنو اللي لا، وليتو حنانه ولاد القحبه، نحول قبر ضم وشود القحبه فيكم. ها انت شوف زيرو احترام المتابعين ديالو تقول، فهمتي النش. وانا بالعكس راني كنكبر بيكم معشر الثوار، وانتم كطيحوا بيا، بغيتو كطيحوا بزنافري الارض، ولكن ما تخافوش راه طيحوا بيا نتوما، نخلي شي واحد يطيح بيا في السوشيال ميديا. سيفو دراقه مع حبهم في السوشيال ميديا. انا راه من هاد بوصحاق هذا صاحبي، راه قلت لكم راه كاين dossier حامض خانز، فهمتوني؟ باش تعرف الوقت والزمان تقدر تجيبها الوقت ضروري اخويا. اي واحد في السوشيال ميديا راه مخبي ليه انا dossier، فهمت؟ ماشي كنهدد، ولكن كنقول الوقت والزمان. ها انتم كتشوفوا داناس مسكين كيمبهدل، فهمتي، شادو بوصحاق بركينيك فيه اصاحبي. وترى خليوني ساكت، خليوني ساكت وكمل ابو اسحاق. لا حتى الوالدة قالت لي لا حشومه نحرموا البنادم رزقه، لا خلي بنادم الله يسهل عليه، لا. ولاو حنان هاد ولاد القحاب، ولاو عندي الدراري حنان. والله الا خرج عليكم الطبون ولاد القحاب، والله الا خرج عليكم الطبون وحق الرب. والله الدراري جربوا انكم ملي تكونوا تتحووا تبقاو تصوروا فيديوهات باش ما تبقاش عندكم المحنة، فهمتي؟ تحاول تفهم ما غاديش تفهم حتى شي حاجة. بنادم كتشرق وبنادم كتغرب، حنا كنرياكتيو هنا اش كديروا الله اعلم، هاي تخر. ولكن راكم معشر الثوار كيعجبكم هادشي. عرفتي هذاك الفيديو اللي درتو لكم قبل، فهمتي؟ بنادم اصاحبي كيلايكي وكيكومونطي باش تعرف الشعب المغربي عزيز عليه المعاطيه والفضائح يبداو يخرجوا. لا هاي تخر. من حق الدراري علاش دابا تديروا ليا المغاربة ولا صحاب الفوقيات؟ اي no فوقيه، no فوقيه، no فوقيه، no فوقيه. نو فوقيه الدراري نسالي. لا حشومه تقطع، لا سيدي لا، وماشي حشومه. انا زبي صيفطني للحبس، تخيل معايا زبي غيصيفطني للحبس حيت حويت. يلا ماشي حشومه الدراري، قولوا لا لا حشومه، لا لا الدراري، لا لا لا، ما كاين لا حشومه الدراري، والله vraiment حشومه الدراري والله. تخيلوا معايا زبي يخرج عليا يصيفطني للحبس الدراري. وانت قلتيها بفمك، حجرك، فهمتيني؟ ماشي شي واحد، حجرك هو اللي غيصيفطك للحبس. اذا فين كاين هنا المشكل؟ في داناس اللي مشى رفع بك شكوى ولا دعوه قضائيه؟ ودي مع من تهضر. لا لا، انا بعدا على الاقل ما رفعش دعوه، انا فقط فهمتيني الشركة المعنية بالامر تهلاي ليا في كرك وصافي، يقولوا له فهمتيني. وعرفتي واحد الفرنسا، عارف داك التزوميل ديال الفرنساويين، عرفتي واحد خونا كابر معاهم وداك تشويه السمعه. هل هذا يعقل؟ عمركم ما سمعتوا هل هذا يعقل باللغة الفرنسيه؟ هل هذا يعقل؟ هل هذا يعقل؟ شيفور تيسوق بالملايين ديال الخلق وتيدوي بهذه الطريقة هذه المتجعرفه وبالتهديد ويخطف الناس في الكفر. اي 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 بوسحاق، يعني دابا وليتي كتاكد الهضرة ديال داناس مناش لاحق في الماله. كيفاش اخويا داناس هزك ولاحق في الماله؟ وليتي خروف، ها وليتي خروف. قول باع وقال لك هو بوقال، فهمتيني؟ واش هذاك بوقال ديال الراب ولا شي بوقال اخر؟ ولكن جوج الناس اصاحبي تابو صحاق يخطفوك يا اخويا، راه كيفاش؟ ها ويلوحوك في الماله ويسدوا عليك. وهذا الشيء هذا راه ماشي زعما جبناه من ريوسنا، قد ما راه قالوا لك داناس وتاكدتي ليه دابا الخبر. حنا كنتخيلوا كيفاش لاحوك في الماله جوج الناس. تا والله ما نكذب عليكم، انا راه جوج انا يقدروا يحكموني واحد الخمسة ولا ستة، اما جوج والله تلاقي لمهم ريوسهم بجوج، فهمتي؟ ترى دقه فيا وعشرة فيهم، هادي راه كنقول لك ها مضارب معاهم، ما حساك يحكموني ويخشيوني يا صاحبي في ماله. ها بوصحاق كتقلب عاوتاني يخطفوك، والله حتى كتقلب انهم يخطفوك عاوتاني. ترى خطفوك وجربتي لقطة الاختطاف وباقي كدوي بحال هكا وباقي كتعبر. والله اخويا حتى كتقلب عليها بوصحاق. هل هذا يعقل الدراري؟ تبكي مو ما تبكيش مو، هادشي اللي كاين. واش انا اللي التجأت لهداك الشيء الاول؟ ماشي انا، انا اللي زب طويل هو اللي حاكمها، صرفقته بزبي مشى تيبكي. الله يسهل عليها الدراري. وتا حنا شوف، تا حنا الله يسهل علينا. انت مسلم؟ لا لا خويا، لا لا خويا، انت اللي مسلم، انت هو المسلم اخويا، اسمح لي. اخويا راه حتى شي واحد ما بان ليا مسلم هاد اللقطة هادي، فهمتيني؟ دانا الستايه خاطف السيد ومشى هو نعس لك مع مرتك، صافي واحد لواحد تعادل. اش باقي مازال تمشي تدعي فيه يا خويا؟ اش نقول؟ تشوف حتى تشوف، تبقى تشوف. واش وصلتك شي السدعه؟ تاش من السدعه؟ ترى اللي خص اللي غادي يشد من عنده هذيك السدعه، فهمتيني؟ راه خصو قبل ما يكون مع تيكون تيكتب اللعيبة تيصرفق الزمن بو با يا ولد القحبه، راه حلك عينك. الرجولة راه قلناها قبيلة، بهاد اللقطة هادي داناس راه خاصك تحمد الله وتشكرو ان بوصحاق راه فيقك، حيت انك كنت تضيع حياتك مع واحد الانسانة اللي راه ما كتسواش. ما عاوتاني بيناتكم مالي انايا، انا كنرياكتي. هي صراحة اول مرة غندير شي قلوه ما متفقاش معايا فيها الوالده، ولكن الوالدة خصها تعرفنا مع من لاعبين مع ولاد القحاب. ما تجمعش كلشي، هذاك البطريق، هذاك اللصلاص، هذاك اللحاس، ما تجمعش كلشي. الا هيبتي على داناس راه ما تهيبش على الجميع، وريح تكمش. كنت نقاد واحد ال dossier. دابا واحد الانسان، تخيلي معايا سكينة، دابا انت يا سكينة، مثلا خدامه ما بين باري وليون، ياك؟ وكتمشي يوميا خصك تشدي ال train من باري لليون. ها انت سيري معايا بشوية سكينة وتديري la navette ودايره la carte ديالك ديك ديال la navette اللي كاينه حتى في المغرب، دايرينها حتى تما في هذيك ال train، وجاتك خبار باللي هذاك السائق القطار، تخيل معايا جاتك خبار باللي هذاك سائق القطار تيسب وتيشتم في ال social media. و psychopathe، وتيخطف الناس في ال coffre. باقي كتاكد بلي انه راه خطفك، يعني دانس راه مكذبش في هادي. وإلا راه فعلا دخل القانون بيناتكم، راه بجوجكم خاصكم تمشيو للحبس. راكم كتشايروا بتهم ومساخيط الوالدين، وراه غادي تدبروا على رواحكم في الحبس. واش هادشي ما في خباركمش؟ والله الا وليت دابا كنشوف جوج مكلخين مضاربين وانا كنرياكتي وكنتفرج وممتع، فهمتي؟ راه بحال هاد الدوبامين اللي كيتفرز ليا دابا في مخي، خاصني نمشي نخلص مثلا شي ticket ديال ال catch ولا ديال ال MMA ولا شي عاد ticket ديال السينما باش نتمتع بحال هكا ونبقى نتفرج. لا، انا دابا ما مخلص والو كنتفرج، وتنتوما معشر توار، من غير انكم ما تمشيو تجيبوا consommation ديالكم وتمتعوا. هذه بعدا كنسميها دراما، دراما حقيقيه. ما نكمل ابو اسحاق. وتيهدد بانه يمشي يقتل بنادم. واش انتي غتبقاي تمشي في هذاك ال train اللي كيسوق فيه هذاك خونا؟ السؤال سكينه. هي الصراحة سكينة كأنها مغربية وكحنا مغاربة كنقولوا كلها بلاكشو على دارو، عا ما يأذينيش انايا ويدبر راسه. mais كانه واحد الفرنسي متعصب غيعرف ان داناس اللي راه كيسوق به انه مغربي مروكي وكيدير هاد الافعال هادي، وانتم راكم عارفين الفرنسيس يا راهم عنصريين ويسيقوا هاد الاخبار هادي. والله تتقابلك خدمتك اخويا داناس بالرجوله، ماشي غير في فرنسا ولكن في l'Europe كامله. اجي تخدم عندنا اخويا في المغرب، مرحبا بك. حنا ما قلنا لك زيدي فويخرة السكينه. لا لا، نخاف على راسي، الحمد لله. واش هاد الشيء اللي كان قال لي واحد المحامي مسكين، وعرفتي واحد المحامي مجتهد، وحنا في اطار اننا ما باغينش نصيفطو بنادم الحبس، نجريو عليه من خدمته وصافي، هادشي اللي كاين. وعلى سم فك ابو اسحاق، فك ديك السم ديال العيالات اللي راه كيجمعوا في راس الدرب، وحق الرب. واحد جاوبني على هذاك السؤال، علاش بزاف ديال بنادم جا منه، حيت عنده viewer outside stream، اغلبية ال viewer من اليوتيوب، اذا visibility كثر من عند جمهور جديد. اما انت اغلبية ال viewers ديالك من stream. بالعكس، كاين بنادم تيعرفني من outside brother ديالي انا في stream. بالعكس، شحال عندي في stream ازبي؟ عندي 1000 ديال les poteaux، 1000 حقيقيه. اش تقول؟ ما متفقش معاك في هذه النقطة هذه exactly ديال اللعيبات، حيت انا اصلا بنادم اللي كيعرفني ما كيعرفنيش انا streamer، كيعرفني انا ك réacteur، تندير reaction للروابا. ماشي غير كدير reaction روابا، ولكن كتلحس للروابا، فهمتي؟ زائد هادشي هذا، اش نقول لكم، كاع المتابعين ديالكم راه عارفينكم. هذاك الشيء اللي متبعك ابو اسحاق راه متبع داناس، سالينا. normal بنادم يشوف اللي واكل الدق فالدراما هادي راه هو داناس. اول حاجة مسكين تطحنات ليه مرتو، فهمتيني؟ ثاني حاجة هي الخدمه، هي غادي تمشي بحالها تا ابو اسحاق، فهمتي؟ كلشي ربح. حتى ديك القضية ديال انه اختطفوك ما سقناش ليها اخبار، ما عندناش شي فيديو موثق نشوفوك حتى كتبكي باش تتوشي لك ال carrière، لا. وهذه هي النقطة اللي راه خسر فيها داناس. كان عليه ديك اللقطة يوثق بوسحاق وهو كيبكي في الماله، فهمتي؟ كيقول له والله يرحم لك الوالدين اخويا داناس، والله ما نبقى نعاود. mais داناس ما لعبهاش عقل. اما كون خرج داك الفيديو ديال بوسحاق في الماله، كنا راه خرينا بالضحك هنا عاوتاني. اه صحابي اخويا، شوف هادو هما صحابي انا، هما صحابي. الشي عندي اربعة الاصدقاء، فهمتيني؟ وحده لتيسير المشاكل الكبرى، ياك؟ سياش بونك للتهلف الوالدين، الجولد les réservations وللنشاط وللزهو، ولك الأولوية، لا سواء في الطيارات لا سواء في أي قلوة. وإماخي هادي في الريزيرفاسيوات ديال l'Espagne باش يحترموك. هادشي اللي كاين زعما. والله الدراري بدا كيتنادم معايا الحال. كون كنت انا مشيت لحس الروابا هذا شحال كون راه دارت العاقه، فهمتي؟ كنا والفين هنايا. بقيت غادي بديك عزة نفسي حتى ركب معايا القالب، مشاو ليا les chaînes ديال الراب، ما دارتش العاقه وعيت خور صاحبي. ولكن لا لا، واحد يحتفظ بالمبادئ ديالو. راه ماشي ديالي هاد الكارطه الدراري، راه ديال. الضريبة ازبي. ناري الدراري، انا راه نهار تشدني الضريبة دير لي بحال هكا. عرفتي نهار تشدني الضريبة الدراري انا تحوي لي امي. ها انت باش تعرف بلي ان راه بوسحاق والله تنص عقل بالله، ومحاج كاع عندو العقل. امناش كيدوي في موضوع ديال داناس لانه راه نعس ليه مع مرتو، ها هو مشى كيجبد موضوع ديال الضريبة وعنده الفلوس. خونا كيمارس التهرب الضريبي، ما كيخلصش الضريبة، هاي تخر فهمتيني. وراه خاصة محاسبه، خاصة محاسبه. aller-retour يا زبي، aller-retour مر بوسحاق. الا جيتي تشوف رصيد بوسحاق والله تنوريكم دراري رصيد بوسحاق في المغرب. ها هو رصيد بوسحاق في المغرب. بلاتي نوريكم رصيد بوسحاق في المغرب الدراري، بلاتي والله تنوري لكم بالله. من هنا غادي يمشي يدخل ال CIH، غادي تلقى عنده شي 30 درهم ولا 40 فهمتي. حيت الاغلبية ديال الدراري ديال اليوتيوب ما كيحطوش فلوسهم في البنكات المغربية، سواء انهم كيخبيو فلوسهم في داكشي العملات الرقمية بحال الكريبتو والبيتكوين وشلا وشلالي، ولا انهم كيمشيو يشريو شي حاجة ثمينة بحال الذهب ويخبيوها. هذه حقيقة معشر الثوار، هانتوما يلاه اكتشفتوها. انا خويا راه ما عندي والو فهمتي، انا مهوده عليا، كنعيش نهار بنهار، داكشي اللي كيجيني كنخسرو في البلا. الا تقولوا لي تا حكا كدير التهرب الضريبي، انا خويا كنخلص الضريبة ديالي سالينا قانوني 100%، واللي قال شي حاجة مشي معاه لاقرب محكمة. والله تنوري لكم رصيد بوسحاق في المغرب 18 درهم. 18 درهم 30% ديالها هي شحال؟ علاش 4 دراهم 5 دراهم بحال هكا. خذوها من حقكم، 4 خذها خذها. هادشي راه قلتها لكم، راه ما كيحطوش فلوسهم في البنكات، هادشي راه خاصها تعرفوا الدولة، والدولة راه كيديروا التهرب الضريبي. خذها الزب. والله الا شوف انا انسان والله الا واعر وحقا، انا واعر انا راه ما يقد عليا حتى شي ولد القحبانه باش تفهم. لا كاينين اخويا بوسحاق كاينين، غير هو باقي ما وصلش الوقت فهمتيني، مع الوقت. زائد هادشي هذا دابا انت ما بقيتيش في الصداع غير مع داناس، قد ما كاع اللي راه كيدير social media غادي يحقد عليك على هاد الهضرة هادي اللي خرجتي بها، بالخصوص ملي كندويو على الضريبة. الناس راه خدامه في السكاتش ومصمكه، انت خارج كتفضح في بنادم. واو واو هنا في الاسبان. لا خويا بن بركة، لا بن بركة، لا بن بركة، ها انت خويا بن بركة باش تعرفني انا انسان حدودي مقاوت عليا. ها هي الاسبان شحال فيها الشا انا اصلا اخويا بن بركة انا étudiant، والله بن بركة انا étudiant اخويا. هنايا تتصيفط ليا ماما بابا تصيفطوا لي باش نقرا هنايا. بن بركة وصحاب كان عند الكورونا ولد القحبه ندخل فلوس انت عارف وانا عارف، انت فهمتي. عندكم وحده من الجوج، يا مخبي فلوسه في شي عمله فهمتيني، راه تقدر تطلع ويدوبلو فلوسو، ولا تقدر تهبط ويمشيو فلوسو، ولا حاجة ثانية تلقاه داير شي compte في سويسرا فهمتوني. حيت حتى انك دير compte في سويسرا راه ما كاينينش تما، كاين اقتطاعات واللعيبات والضريبه وناناني نانانا، كاين شوية ولكن ماشي بديك الكثرة ديال الدول الاخرين. واش فهمتوا l'affaire؟ ايوا اخويا شوف حنا تنامنوا بانك حطيك الرك، هادشي اللي كاين، درتيها ولا غيحويو لك امك، هادشي اللي كاين اخوتي، زعما راه شي حاجة اخرى راه ما كايناش. كريبتو. ايوا انت بديتي تدخل معايا في التفاصيل، نصدق مباني الزام البوك مزيانه. تخش معايا في التفاصيل ديال الكريبتو، شحال عندك في كريبتو، حيت لا حليت لك باينانس غيضرك الزكوك، الزك ديالك، الزك ديالك بكثرة الاصفار غيضرك. حبذا لو انك تورينا بوسحاق فهمتي، حنبوك باش الدولة تشوف هادشي هذا. زيد قرب الدولة، زيد قرب الدولة باش تشوف من زاوية قريبه هادشي اللي راه كيديروا المؤثرين. انا نقول لك واحد القضية brother ديالي، بنادم خصوصا اللي ما عندك عليه والو. باش نقول لك واحد القضية، دابا انا تجيب اي ولد القحبه ما عنده عليا حتى 0.001، عليا انا، شي حاجة اللي تقدر تضر، حيت لي شي حاجة الحوايج دابا عندي انا نعطيك، عندي ثلاثة الحوايج اللي كيضروني انا في الحياة. شكون اللي عارفهم؟ انا وامي. امي ما تبغيش تضرني يا الزبي. السلام عليكم. هادوك ثلاثة الحوايج اللي يضروني ما تنبارطاجيهمش مع بنادم، وما كنديرش البنادم منين يشدني يا زبي. هنا في كاين الفرق ما بيني وبين بنادم. انا هادشي باش فايت بنادم، فهمتيني؟ Of course هذاك بنادم اللي كنحويلو مو تنكون فايتو بالفلوس automatiquement. علاش؟ حيت درت دراكات. دناس كان الله في عونك اخويا، الله يصبرك. هادشي اللي غنقول لك. ابو اسحاق طحنك في l'aller وفي ال retour، ما شي حاجة من غير هادشي هذا كاع. تقول اش بغيت تصيفطو للحبس؟ خونا عنده العاقه، غادي يشري حبسه، سهلة الحياه. واش نقول لكم معشر الثوار، ما تنساوش تعطيوني الاراء ديالكم. ابو اسحاق هبط شوية ديال الايغو، فهمتيني؟ راه غادي طيح في راجل امك ويصدق اخي ديالي. داكشي كامل اللي كتفرفر به مهبط لك زنافرك للارض. فاخويا شنقول لكم، بيناتكم كله بلاكشو على دارو، كله يشوف اللي مسلكو، وهادشي اللي عطا الله. على العموم معشر الثوار، ما تنساوش تعطيوني الاراء ديالكم وتقولوا لي شنو بان لكم في هاد البلبلة والمعمعه اللي راها واقعه، واي مستجد عاوتاني راه حنا نديرو فيديو. فما بقى غير نقول لكم كان معكم الاش ال، وراه ما كاين غير الحب.